السلام عليكم. هذا واحد التمرين صيفطاتو لي واحد التلميذة صديقة ديالكم صيفطاتو لي. نضع هو التكامل من صفر بي على 4 لواحد على واحد زائد سينوس تي دي تي، و ب هو التكامل من صفر بي على 4 لواحد على واحد ناقص سينوس تي دي تي. السؤال الأول قالك احسب أ زائد ب و أ ناقص ب. عندي أ زائد ب هي التكامل من صفر بي على 4 واحد على واحد زائد سينوس ديال تي دي تي، زائد داك بي اللي هي التكامل من صفر بي على 4 ديال واحد على واحد ناقص سينوس تي دي تي. هادي هنايا تنقدر نجمع صفر بي على 4 غتعطيني هي واحد زائد واحد على واحد زائد سينوس تي زائد واحد على واحد ناقص سينوس تي دي تي. واحد هنا يسمى مقام هو التكامل من صفر بي على 4. المقام واحد هي واحد زائد سينوس تي عامل واحد ناقص سينوس تي، واحد في واحد ناقص سينوس تي زائد واحد في واحد زائد سينوس تي. وهنا يتي عندي اختزال بالسينوس. غتبقى لي هي التكامل من صفر بي على 4 واحد زائد سينوس تاع عامل واحد ناقص سينوس تاع متطابقة هامة هي واحد ناقص سينوس او كاري ديال تي دي تي، واحد زائد واحد هي جوج. هاد جوج هادي نقدر نخرجها برا على التكامل. واحد ناقص سينوس او كاري هي الكوسينوس او كاري، وهادي منين جبتها انا عندي هنايا تي كتذكير راه كلشي هادي كيعرفها خلاص. الكوسينوس او كاري ديال تي زائد سينوس او كاري ديال تي كتساوي واحد. الا شديت هادي جبتها لهنايا تعطيني واحد ناقص سينوس او كاري كتساوي الكوسينوس او كاري. والاصليه ديال واحد على الكوسينوس او كاري راه ديجا كنت عطيتها في داك الجدول اللي فات. هنا كتذكير الا كانت اف الاصليه ديالها واحد على كوسينوس او كاري ديال تي الاصليه ديالها هي طونجونت ديال تي. واحد على كوس كاري راكم تقدروا تلقاوها بحالها بحال واحد زائد طونجونت او كاري ديال تي. هادو راهم متساويين، يعني هاد ا زائد بي غتكون هي جوج، والاصليه قلنا ديال هادي هي طونجونت ديال تي من بي على 4 لصفر، دونك هي جوج. طونجونت ديال بي على 4 ناقص طونجونت ديال صفر. طونجونت ديال بي على 4 كما كتعرفوا هو واحد، والطونجونت ديال صفر هو صفر، دونك هادي كتساوي لي جوج. مزيان. دابا غنحسب ا ناقص ب. ا ناقص ب بنفس الطريقه. غندير هنايا تي ناقص، غندير هنايا تي ناقص، غندير هنايا تي ناقص، وفي توحيد المقام غيتغير هادشي. هذا اللي عندي هنا غتعطيني هي تكامل من صفر بي على 4. المقام واحد زائد سينوس تي في واحد ناقص سينوس تي راكم ديجا هضرنا عليها هي واحد سينوس كاري دي تي، واحد في واحد ناقص سينوس تي ناقص واحد ناقص سينوس ديال تي. وهنايا تي الاختزال كيولي عندي هو هاد الواحد هذا، وهادي كتعطيني هي التكامل من صفر بي على 4 ناقص سينوس هي ناقص جوج سينوس ديال تي، واحد ناقص سينوس كاري هي قلنا قبيله هي كوسينوس او كاري دي تي، ناقص جوج هادي ثابته، هي ا ناقص ب ناقص جوج تكامل من صفر بي على 4. هنايا عندي كوسينوس او كاري ديال تي دي تي. الا شديت الكوسينوس ديال تي ودرت لها البريم عاوتاني هنايا تي كتذكير ديجا هادي عطيتها، هذا هو الكوسينوس وهذا هو ناقص السينوس ناقص كوسينوس وهذا هو السينوس. هكا كندير الاشتقاق وهذه كندير الاصليه. دونك الكوسينوس
الا درت له بريم غيعطيني ناقص سينوس، وانا ديجا خليت انا هادي دونك غنخلي هاد جوج نخرج غير جوج، لان كانت عندي ناقص جوج سينوس خرجت جوج بقات ناقص سينوس. داك ناقص سينوس البريم ديالها هو يعني الا درت الكوسينوس درت له بريم غتعطيني ناقص سينوس. مزيان. دونك ا ناقص ب هي جوج او بريم على او أس جوج هي ناقص واحد على كوسينوس ديال تي بي على 4 للصفر. هذه نهاية التذكير اللي عندي كما توا في وصف داك الجدول. عندي هذه اف وهذه الاصليه ديالها او بريم على او كاري، الاصليه ديالها هي ناقص واحد على او. مزيان. تعويض دونك هي جوج ناقص واحد على كوسينوس ديال بي على 4 ناقص مع الناقص هي زائد واحد على كوسينوس ديال صفر. الكوس ديال صفر كتعرفوه هو واحد على واحد هي واحد، والكوس ديال بي على 4 هو جذر جوج على جوج، المقلوب ديالها هو ناقص جوج على جذر جوج. هنا تبقى لي غير تبسيط الحساب ديالي، غير تبسيط صافي. دابا غنكمل جوج على جذر جوج هي ا ناقص ب جوج. هاد جوج على جذر جوج راه عندي اختزال بالجذر، غتبقى لي ناقص جذر جوج زائد واحد، نشر هنايا هي ناقص جوج جذر جوج زائد جوج. صافي. دابا بالنسبه للسؤال الثاني قال لي استنتج قيمه كل من ا و ب. ديجا انا عندي ا زائد ب حسبناها قبيله ياك، الا بقيتو عاقلين معايا هي جوج، و ا ناقص ب انا حسبتها عطاتني هي جوج ناقص جوج جذر جوج. الجمع تبادلي ندير كما بغيت. دابا ملي كنبغي نحدد انا هادي عندي ندمه راكم كتعرفوا تحلوا كاملين ندمه، طريقه التاليف الخطيه، طريقه التعويض، ولا الطريقه ديال المحدده يعني كرامر. انا من هنايا كتبان لي بان هادي نعطيها واحد وهادي جوج. الا جمعت هادو بجوج كتلاحظوا كتمشي لي بي غتعطيني. الا درت واحد هي واحد زائد جوج غتعطيني ا زائد ا هي جوج ا، ب مع ب مشات جوج زائد جوج هي 4 ناقص جوج جذر جوج. دونك ا غنقسم هادي كامله على جوج غتعطيني هي جوج ناقص جذر جوج. بعد ما لقيت ا نجي نولي غير الاولى ونعوض، غنرجع للاولى وغادي نعوض ا دونك ب هي جوج ناقص ا اللي هي جوج ناقص جوج زائد جذر جوج. اختزال هنايا غتبقى لي ب هي جذر جوج. هذه هي القيمه ديال ا و ب. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا معايا هذه. يلا السلام عليكم.